تشاهدون اليوم عروس البحر الغامضة أمام إحدى الشواطئ، إلى الكائن الغريب الذي ظهر بالسماء، وحتى المنزل المسكون بظلاً مظلماً وغامضاً. أنا ولاء محمد، وأهلاً بكم في قناة العالم الخفي. إحدى السيدات والتي تعمل بأحد الشركات شاهدت شيئاً مفزعاً على كاميرا المراقبة، وذلك في أثناء عدم تواجد أي من العاملين بالمكان. فكما تشاهدون الزجاج في الشباك العلوي شفاف ويشف ما خلفه، ولكن ما ستشاهدونه سيصيبكم بالصدمة. فلقد ظهرت يداً لشخص تفتح الشباك الزجاجي، لكن المرعب أن اليد دون جسد. فهل لديكم أي تفسير لما حدث؟ شاركوني برأيكم. المحيط مليء بالأسرار التي ربما لا نعلم أغلبها حتى الآن. هذا المقطع تم تسجيله في جنوب شرق آسيا، والتي عرفت مؤخراً بانتشار النفايات التي يتم إلقاؤها بالبحر يومياً، فأصبحت كارثة بيئية. فذلك الكائن الغامض والذي يشبه عروس البحر يئن من التفاف بعض الشباك حوله، والتي يعلق بها بعض النفايات. وبعدما تم تخليص الكائن نظر للمتواجدين بغضب وألقى تلك النفايات ناحيتهم. فهل المقطع حقيقي أم ربما يكون مفبركاً؟ الحكم بالنهاية يرجع لكم. أحد الأشخاص شاهد سيدة تمشي بإحدى المقابر وهي صامتة تماماً، فسار خلفها وهو يصورها لأنه أحس بأنها غامضة. ولكنها فجأة اختفت خلف جذع شجرة ضخمة. وأظهرت كف يدها ثم وجهها، والذي كان مرعباً إلى حد كبير، فعيناها تتوهج كالضوء ثم سرعان ما تبخرت في الهواء. بإحدى الطرق المهجورة في تكساس بالولايات المتحدة يحدث للمارين به أشياء مرعبة. يقول البعض أن بذلك الطريق كان يوجد خط سكة حديدي، وفقد بعض الأشخاص حياتهم هناك. وفقاً للأساطير الحضارية أنك إذا سافرت على ذلك الطريق المسكون فإنه سيظهر لك ضوءاً غريباً، مثلما حدث تماماً مع ذلك الشخص، والذي التقط صورة فوتوغرافية لذلك الضوء بالإضافة للفيديو، فذلك الضوء يستمر لأقل من دقيقة.
ثم يختفي تماماً. وإذا دققت بالضوء سيبدو كما لو كان ضوء مصباح سيارة أمامي. بعض المستكشفين والذين خرجوا لمغامرة ليلية بإحدى الغابات سمعوا أصواتاً غير عادية جذبتهم تجاهها، وحينها رأوا ما لا يصدقه عقل. فلقد شاهدوا بين الأشجار كائناً يشبه البشر، لكن ملامحه مرعبة وكأنه كان يسترق النظر ناحيتهم. ولكن حينما شاهدوه سرعان ما اختفى عن الأنظار. حاولوا البحث عنه بكل مكان لكنه كان قد اختفى. أخرج أحد الأشخاص هاتفه ليصور شيئاً غامضاً ظهر بالسماء، فبينما كان البرق يضرب المكان وأثناء ومضات البرق ظهر بين السحاب جزءاً من جسد مخلوق غريباً وغامضاً. فهل تعتقدون أنه حقيقي؟ شاركوني رأيكم. بإحدى قبور المكسيك ذهب بعض المستكشفين لمحاولة التقاط أي شيء خارق للطبيعة، وبالفعل شاهدوا كما لو كان شخصية مظلمة تقف على إحدى القبور من بعيد، وحينما حاولوا مناداته هرب بالقفز على القبور بعيدا. بعدها شوهد نفس الظل المظلم ولكن بين مجموعة من الشجيرات. حاولوا التحدث معه لكن حدث شيئا مفزعا. No mames, no mames, güey, ¿qué fue eso? No manches, güey. Esa madre hizo como animal, güey. فعند تقريب الكاميرا ناحيته طار الظل المظلم للأعلى بشكل أصابهم بالرعب. غالباً ما ترى الحيوانات أشياء لا نستطيع أن نراها نحن، فلقد نشر أحد الأشخاص مقطعاً يدل على ذلك. فبإحدى الليالي وفي حوالي الساعة 3 صباحاً استيقظ كلبه وبدأ في النباح، وحينما استيقظ صاحبه ليرى ما الذي يزعجه لتلك الدرجة، وكالعادة بدأ بالتصوير لعله يلتقط صورة للص مثلاً، ولكن ما التقطه كان مرعباً. فعندما جاء صاحب الكلب ولم يجد شيئاً عاد لمراجعة الفيديو. عندها علم ما أفزع الكلب. فحينما كان الكلب منزعجاً ويهبط على السلم ظهرت عيناً متوهجة خضراء. فهل ذلك الكائن الغامض هو من أزعج الكلب؟ أعتقد أنه من المؤكد ذلك. أحد الأشخاص يعيش في غابة منعزلة، وفي أحد الأيام وبينما هو عائد من عمله ليلاً شاهد شيئاً ما يتحرك بالحشائش التي أمام منزله، فصعد لمنزله بسرعة وقام بفتح الضوء الخارجي الذي أمام منزله ليرى ما يكون ذلك، وكانت معه كاميرته ليصور. فالتقط صورة لكائن مرعب يختلس النظرات تجاه منزله، ولكنه سرعان ما اختفى وسط الغابات. فماذا تعتقدون أن يكون؟ هل هو من الجن المتجسد أم لربما كل ذلك خدعة؟ شاركوني برأيكم. أحد اليوتيوبر قام بتنزيل مقطع فيديو عنوانه تم القبض على الشبح بالكاميرا الأمنية. يقول صاحب المقطع أن جارهم سألهم عما إذا كانوا يعرفون أن بمنزلهم قد قتل أحد الأشخاص سابقاً. يقول صاحب المنزل بدأت ألاحظ أشياء غريبة تحدث بالمنزل وأيضاً اختفاء للأشياء ولكن السارق مجهول.
فقرر تركيب كاميرات أمنية داخل المنزل وخارجه، وسرعان ما كشفت لهم الكاميرات أشياء غامضة. فبإحدى الليالي التقطت الكاميرا التي أمام المنزل جسماً ضبابياً شفافاً يظهر من العدم ويقطع الطريق باتجاه المنزل. ومع التدقيق يتضح أنه يبدو كامرأة ترتدي فستاناً طويلاً، فأصابهم ذلك المقطع بالذعر والرعب. إحدى السيدات نشرت مؤخراً العديد مما يحدث بمنزلها، فبينما كان زوجها يجلس يلعب بألعاب الفيديو حدث معه أشياء مرعبة. فالدمية التي بالصندوق الزجاجي تحركت وحدها بشكل غامض فجذبت انتباهه. فأغلق باب إحدى الغرف وحده، وحينها ذهب ليتحقق فلم يجد أحد. ولكنه سمع الباب الذي خلفه يغلق وحده، فانتفض الرجل وجرى مذعورا. فلو دققنا النظر سنجد ظلاً أسود اتجه ناحية الباب قبل أن يغلق. فيا ترى كل ما يحدث بذلك المنزل بسبب تلك الدمية المرعبة؟ شاركوني برأيكم. أحد الأشخاص يقول أن منزلي مسكون بشبح الرجل الذي كان يعيش قبلي بهذا المنزل. في البداية كان ما يتخيله مجرد شكوك إلى أن تأكد بعينيه، فلقد التقطت كاميراته أشياء مرعبة تحدث بمنزله. يقول أنه كان يمشي بالقرب من الخزانة ويتجه ناحية الثلاجة، فسمع صوتاً لفتح الخزانة مما أخاف قطته. قال الرجل أن تلك أول مرة يلتقط فيها مثل تلك الأشياء المرعبة. ولكن بمرور الوقت أصبحت تلك القوة الغير مرئية أكثر عدوانية. فلقد تم فتح الخزائن وإلقاء بعض الأطباق والأواني، ولكن المثير هو ظهور طيف أبيض يسير من المطبخ ويتجه لإحدى الغرف. المرعب أن ذلك الظهور لم يكن الأخير، فلقد ظهر نفس الظل يدخل المنزل، وبعدها بفترة ظهر مرة أخرى يخرج من المنزل. الرجل أصابه الرعب مما شاهد، وقرر الابتعاد قليلاً عن ذلك المنزل حتى يقرر ماذا سيفعل. بإحدى الصالات الرياضية في باراغواي التقطت كاميرا المراقبة شيئاً مرعباً، فبأحد أيام العطل بدأت أشياء غريبة في الحدوث. فالكرسي يتحرك كما لو كان على متن سفينة ذهاباً وإياباً، كما تحركت بعض من الأدوات الأخرى. العاملون بالمكان أصابهم الرعب بعد مشاهدة ذلك التسجيل،
كما أن رواد الصالة انخفض عددهم بشكل كبير بعد سماع تلك الروايات من العاملين. فهل ما تم تسجيله كان حقيقياً أم هي مجرد خدعة مدبرة؟ شاركوني برأيكم. هذا الرجل يحدث بمنزله العديد من الأحداث الغريبة، وأكثرها رعباً هو ذلك الظل الأسود الذي يتنقل بين أرجاء المنزل. ومؤخراً قام بتثبيت كاميرا بغرفة المعيشة لتسجل له ما يحدث بالمنزل أثناء غيابه. فبإحدى المرات وبينما كان يتأهب للخروج وبعدما أغلق الباب خلفه، بدأ كلبه في النباح بصوت عالي، ثم فتح باب الردهة. كما أنه ظهر ظلاً داكناً طويلاً ألقى نظرة خاطفة ثم ابتعد. وتم فتح صنبور المياه. وبدأت الكاميرا تهتز حتى سقطت أرضاً. وبعدما عاد الرجل للمنزل رأى ما سجلته الكاميرا، وبدأ يستعرض منزله حتى يراه كل المتابعين. That's the garage door, that's the basement door, here is the laundry room, and here is the posts. كما أنه استعرض أيضاً المكان الذي كان يقف به الظل الأسود الطويل والذي سرعان ما اختفى، وقال أن طول ذلك الظل أطول منه بكثير، كما أن المكان ضيق جداً لا يتسع لإنسان كي يختبئ به. وفي النهاية أتمنى أن تنال المقاطع إعجابكم. في أمان الله.